البارح سمعنا زوج خبورات، في زوج خبورات يقهروا. الاول الخبر الاول في بومرداس، وخبر الزاوج في مسغالم. خبر تاع بومرداس في كاب جانات 28 حراق disparus مساكين، الله يرحمهم ويوسع عليهم، والله يسمعكم اسمع الخير ان شاء الله. ولاية بومرداس كما كانوا الولايات الاخرين فرحانين، كانت بومرداس البارح ولو البارح في حزن كبير، في حزن كبير. يتباكاو 28 عائلة، يتباكاو الدم على اولادهم اللي راحوا disparus، كاع les jeunes صغار، كاع les jeunes وكاع les artistes مساكين. الله يسمعكم اسمع الخير والله يعطي الصبر لاهلهم ان شاء الله. والناس بومرداس ولا الولايات المتجاوره طفوا الجمرة تاع امواتهم وتاع جوارينهم، روحوا خرجوا حوسوا معاهم، وقفوا معاهم، ضامنوا معاهم. هنا تبانوا الرجوليه تاعكم، هنا تبان المصداقية تاعكم البحرية. خرجوا حوسوا معاهم. كما سمعنا البارح خبر في ولاية مستغالب بلديه عشعاشه، الله يعطيكم الصبر، أدم الله اجركم. خرجت عائلة complet، الاب والام وربع اطفال منهم زوج شواب، قال لكم المراة بكرش مساكين رايحين ناويين الهجرة عشان البحر، خدعهم وغدرهم وداهم. انتوما الاهل تاعكم جينا نعطيكم الصبر، الله يعطيكم الصبر، أدام الله اجركم كاع بيكم بجوارين وبيكم بهادو اللي كانوا حازنين عليكم. ان شاء الله بربي تاني يخرجوا البحرية، ناس وهران، ناس مستغالم، ناس موشد، ناس تلمسان، وقفوا مع خوتكم وروحوا حوسوا معاهم ان شاء الله بربي. ان شاء الله بربي يسمع ناس مع الخير عليهم ويلقاهم باطفال جمرة اللي راه في قلوبات والديهم. وانتم اللي راكم تدمروا في عباد الله تاع حمار ما سكتاش، تولي تقول انا جيت تدي تقتل عباد الله في وسط الماء، رايحين طايرين مع عقولاتكم تدمروا في العائلات، حاجة ما تعرفهاش كاين رب في السما راه يحاسب، هادو كاع يموتوا على رقبتكم، وانتم اللي راكم تدمروا في الناس وتجيبوا les guides يبا تقبضوا الدراهم تدمروا الناس ال matériel. تاني حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ماكشو الناس راكم تبكوا بالولايه، كوني راكم تبكوا العائلات، ولاية complet البارح مستغالم تتباكى ومخلوعه، الناس في بومرداس خارجين كاع الجوارين ويتباكاو ويناشدوا في الناس. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم.